مساء النور، واش راكم؟ نار كاع وانا في الزنقة، هذا وين جيت. مساء الخير زينة، مساء الخير عمري، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا الفليفلات. واش راكي؟ ça va؟ والله غير سوال عليكم وانتوما. الحلاوي يهبل عندنا، الحلاوي شباب ما شاء الله. Alors on va profiter من هاد الايام الشابين، ديروا فيها petit barbecue هكذا. مساء الخير، مساء النور، ربي يحفظك زينة، ميرسي. والله غير هدا وين نحيت la robe، لبست قشابه direct soupli soupli moupli. Bonsoir، salut، شراكم؟ يلا نشوفوا كيفاش نبداو. كنشوفوا واش شريت اليوم. شريت كاطو بيمو نشرب به غدوه ان شاء الله الحليب. جبت بيمو باش ما يديهش تيمو. افواغ اكدوا لي على الفلفل يا اختي. وهاد السخانه هادي واش تتشهاي؟ تتشهاي غير les carambolages يا اختي. يلا البنات، beaucoup de partage، beaucoup de j'aime، merci beaucoup. Beaucoup de partage البنات، beaucoup de partage. Les échalotes باش نديرو بيهم عشرة شابة. انا نوجد parce que لولو كي تهبط، لولو دير كلش على ضربة، وانا مانيش حابة ندير كلش على ضربة، حابة ندير step by step. ندير هادو نحطو فوقهم، كي طيب نحطو فوق هادو. Pâtes 3 couleurs نموت عليهم. الفلفل. خا وليت نحب الفلفل من الترك، من الترك وليت نحب الفلفل حار، نموت على الفلفل حار. نحطوا الفلفل حار هنا، نبدا به هاك كزاويز تاعنا. voilà باش نبدا نرمي هاد المزعبلات هنايا باش نشلل اللحم ديالي ونتهلا فيها. فمازال باش نبداو نطيبو من بعد، mais bon يلا نبداو نديرو les préparations. زيد جبت الدلاع، يا الدلاع يا الدلاع، لقيت واحد الدلاعه وين خلاص الفلفل اليوم هذا تامنوا بربي من كثرة ما الفلفل تاعو يجيب يحط يجيب يحط بالسيف، لا تلقاي عنده فلفل شباب. لقفت هاد الزوج برك نحطهم هنا. هذا اليوم ناكلوه اليوم برعاية الفلفل. لقيت الدلاع دوك نقطعوه كيف كيف ونحطوه يبرد في الفريجيدير. جبت الدلاعه بيا محصله، واش يا خو ça va شوية خو. جبنا الدلاعه دوك نقطعوها كيف كيف. voilà نخبطو الساشيات هادو. اليوم نفحت لي على les fruits. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، بالصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يا اختي صلوا على النبي. يا اختي اليوم نفحت لي، لقيت واحد النكتارين، لقيت واحد الخوخ. يا اختي نفحت لي عليهم. شوفوا لقيت واحد النكتارين خرجت في الجزائر. شوفوا ديك النكتارين. ميرسي سلام عمري. شوفوا النكتارين اللي لقيت، نفحت لي اليوم غير على les fruits، ما راحش نكثر، mais هادو vraiment des fruits تاع الصيف. alors شفتو هذا وانا من طبعي ندوق، وبالكو هذا شريتهم كلش عندنا algérien. alors شوفوا اختي حلاوتها هاك، حلاوتها عندنا algérien. يا اختي كي تشميها، يا اختي اللي شهيتها بصح يهبل. ها شوفوا ديك الريحة الطيبة. لازم واحد يكون عنده الذوق تانيك في الفواكه. اليوم حكايتها دلاع وهكذا يا اختي بالسهر والعشيه هك اختي، هك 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 هك. يا المهتمات يا المهتمات، يا العميرات يا العميرات. اليوم هذا حطو تشدو منو حكايتو واسمو les pilules هادوك تجي دوز البنك. هذه هي حكايتها، يرميها كيما كاع les jouets. نعرف غير نشري، انا نشري وهو يرمي، معليش. واش راكم؟ وان شاء الله تكونوا بخير يا الزينات يا العذرات. اليوم نسيو نديرو 3 lives même في الليل نزيد. ولو كان نوري لكم الكاسات اللي شرات لولو، تجرو ليدل، تجرو لي bon c'est pas ليدل ولا غير ليدل. هام ليك الكاسات راهي شراتهم لي نهار سقساتني. هام الكاسات، هام لك ترى دوك اللي نهار هضرت على الكاسات تاع كابوتشينو. دوك الدنيا ولات دير الكابوتشينو في كلش. شوفوا الكاسات هادو راهم جابوهم. alors لي تحب parce que راهم le thème تاعهم دوكا راهم italien. واش بديت انا؟ بديت هادية، دينا هادو ودينا هادو ما des oreillettes. ها واش شريت اليوم من واسمو تاع ليدل. ليدل او داير جاب des offres وبرعاية الطليان. alors ديت عليهم هادوما les pâtes 3 couleurs. 3 couleurs وشنو هما؟ اللي ما تعرفش les pâtes دوك نقول لكم. هادوما الكاسات تقدروا تسربوا فيهم ال jus، تقدروا كتا راهما دايرينهم الكابوتشينو، hot chocolate، chocolat chaud. وزدت جبت معاهم des oreillettes. alors القهوة تاعنا غدوه ان شاء الله نستقهواو كيف كيف، راح يكون الجمعة ان شاء الله. نضربوا معانا كاطو بيمو وناكلو des oreillettes من الاخر خو واش خو. alors وزيد شريت هذا ال paquet تاع les pâtes 3 fromages 3 couleurs. La couleur الاولى naturelle، La couleur deuxième, le rouge، مخدومة ب la tomate، و la couleur troisième مخدومة ب les épinards. Alors اللي ما تعرفش les pâtes هادوما بيوضا، c'est des pâtes naturelles ب la pâte، وهادوما c'est des pâtes tomate، وهادوما c'est des pâtes ب les épinards. نخبوهم مع les pâtes، voilà. المفيد، alors comme قلت لكم ma sœur، j'ai acheté شوية le fromage هنا دوك نديرو. J'ai acheté du merguez، j'ai acheté des côtelettes. يا وختي ما ديتش الوينكس. اوه او لو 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 لو. يا وختي ما ديتش الوينكس، اليوم حرب. لونا هو تزعف. لولو لولو لونا، قول له يجيب وينكس من تيكسكو. والله غير نسيت الوينكس يا خا، جبت غير côtelettes merguez. يا خا عليا تلفت لي، pourtant والله السبابة غير دخلت وجبت des rognons. انا نموتو على les rognons. شكون اللي تحب les rognons؟ انا نموت على les rognons تاع الكبش. يعطيك الصحة كامل، هما يعسوا فيها. T'as vu ma chérie، merci. يلا alors نحطوا هاد المهتمات. شوفوا، لا قبلوا بنصيب، لا قبلت لولو بنصيب ما نديروش واسمهم، ولا ما قبلتش لولو بنصيب ما عندها ما نديرو. شوفوا هذا شراتو، هاي شراتو غير كيما اختي نهار كاع تشري في الكيسان. Oh lo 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 lo، on aime ça، comment on aime ça. Voilà، alors نحب نخبو الكاسات تاعنا اللي جبدناهم باش نقدر ندير deuxième équipe تاع الغسلين ومن بعد، parce que حنا المواعن عندنا تقول طق طق يا طق، ما كاش فاميليا تغسل المواعن كيما حنا. هادوك على بالكم ال matériel غدوه ان شاء الله. enfin اللبن، اني متشهيه المسفوف، j'aimerais bien ان شاء الله ناكل المسفوف. Bien sûr toujours le fromage حاضر، حنا الفرامج toujours حاضرين. جبت معايا شوية cassé. زيرية عندها ما شاء الله. عندي واحد في الحومه وعندي هذا شقيت ليه parce que المرقاس تاعو قوه. انا كي نعرف للحاجة اختي ندير ال piston. Merci. الزيتون cassé. يا اختي نحب les parfums، نحب الدار تكون تولول. جبت تشكيله ديال البطل، هادو كاع برعاية تيمو. هذا حلومي، دوك نوري لكم كيفاش نديروه. المسيو البارح كنا ماسمو يحب حلومي. هذا حلومي c'est un fromage. Alors دوك نقطعوه des morceaux هكذا ونحطوه في الجمر، un délice. هادي même كي تشعلوا الجمر استعملوا هذا الحلومي واسمو حلومي، cheese حلومي. Alors نقطعوه des morceaux دوكا ونديروه فوق الجمر. كيما قلت لكم جبت les rognons blancs، نموتو على les rognons blancs. يانا وانا غادي بدوك ندير الخبز، نحطو الخبز. الخبز عمره ما يتقطع باليدينا، الخبز toujours قد toujours يا الحباب قطعوه بالموس. قضيان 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 اختي، هادي اختي ربي هنا اللي ما تقضيش بزاف. Là je te tire chapeau. حنا عندنا مرض واسمه الخبابز. ال fromage feta وحده اسمه عمري. ال feta toujours ندار مع les salades، un délice. ال feta cheese هو ال feta cheese تاع la Grèce. même الحلومي معروف بزاف بس بصح ياكلوه même الاتراك. déjà الاتراك هادو كاع متحدين مع بعض. اختي ها واش نموت الخبز هذا والفرامج. un plaisir حنونتي، un plaisir الطياب والقضيان. اللبن j'adore هادو نخلوهم من بعد. اش رايكم؟ يلا نزيدو نديرو هنا شوية، نزيدو نشوفو افتح يا السمسم. هنا جبنا الزيت تاعي اللي نستعملو. او لو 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 aubergines، les aubergines هادي نحطوها في côté English. هادوما non، هادوما non، هادوما لهنا. bon الزيت نحطوه في بلاصتو comme ça. هاد ال côté تاع les verres اللي شريناهم وكيما قلت لكم les oreillettes هكذا، parce que دوك يطيبوا البطاطا باش ما يفسدوش. هاد ال côté راهو هذا ال côté تاع القهوة، هاد ال côté اللي منا تاع القهوة ديالنا. هاوليك j'ai ramené des aubergines. يلا انا مع les brochettes j'adore، مع les brochettes نموت على التفرميج يا اختي. التفرميج ما سميتوش في باطن. alors bon هادوما les cheddar نخلوهم تاع les gâteaux. toujours ما ننساش les herbes ديالي. هذا الزعتره والمعدنوس ضروريين عندي. هذه الماء جبت باش نعطيها له ونسيت المسيو. عندي le côté اليوم نبدا انا هكذا نوجد عشقي pour faire ça. يعني نموت انا اليوم شوية ناكل معاه les brochettes، ناكل معاه غير bon نحط du camembert هاك، نحط البوطه هنايا pour après. نموت على ال boursin، les boursins شريت بالحبات. alors نحط هكذا عندك تجي لولو دوزن. انا غني نعاون هاد العفايس اللي دوك تجي تدحس لي واسمو côté تاع boursin. j'adore مع الخبز، والخبز جبتو فريشكا. alors عندي ال côté تاع ال fromage de chèvre. يعني اليوم نبعر روحي مليح، اليوم نبعر روحي مليح ب les fromages. نخليه هكا. هذا واسمو الفرماج تاع المعز، المعز. voilà je profite اختي نموت عليه. ندير شوية، ناخذ كينا كي مسيو في زوج يا اختي يحبوا الزيتون. alors ما نكثرش، ناخذ شوية تاع الزيتون وتحطوه هكذا. شوفوا voilà دوك تعيط لباباها يقول نسيت الوينكس. voilà هاك هذا ال côté. ما تنساوش هادو ما كاع يديك هاد le fromage كاع يعتبر شغل un dessert. انا pour moi هذا اللبن تاعي تاع غدوه. j'ai ramené le monsieur يموت على Activia ال yaourt تاعو نحكي جدنا هنا. وعندي le côté اليوم تاع le brie. هذا واش ناكل هذا اليوم كيما يقولوا نربع الوسمو تاعي. عندي le côté هذا تاع le brie نحط هكذا اختي وخليني نتمتع هاك. نحطو هاك اختي. Voilà، راني نقلب الدنيا هذه على هاد le couteau هذا. Voilà البنات، هذه الحاجة الاولى j'adore مع الباربيكيو. ها واش نحب هكذا نحطو de côté، راح نشبعنا قبل الوقت. هكذا تصرالي دايما. شكون كيما انا؟ راح نبداو direct. دوك لولو تسقم واسمها. كوزينتي صغيرة، راني جايبت لكم الطابله غير باش تشوفي كلش قدام عينك. اذا انا نجبت لك الدوزان اللي عندك باش نوري لك يعني كلش قدامك، رجعتي كوزينتي صغيرة كيما تحبوا اختي. هاد الكوزينة ناكلو فيها في 9. جبتها لك برك باش ندير كلش قدامكم. ها هو المشكل، كوزينتي راهي للفوق. معليش حنوتي صح، اتقبل منك. لا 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 لا. هاد البوايط تاع بنتي راح ندير فيهم ديرة. هاد البوايط تاع بنتي، بوايطك يا لولو راح ندير فيهم ديقة. انا شفتك يحلي الشيكولا، انا شوفي الظلمة. اي روح شرب لك، روح تحلي الشيكولا. ها وش به؟ علاه من الصباح هو معايا وليدي. روح تيمو، روح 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 لل بالك تروح لعندي دوك دوك يدعدعك. No. Now you love me. رامي libérer لي هذيك الطريق باش نخرج دوزان. نحي لي طريق داقه، طريق داقه باش نخرج. ولولوني السنة فيها مازال ما هبطتش، ما فهمتش. يا سلام يا سلام يا سلام. جبنا واحد les rognons يهبلوا. عيط لبابا قول له يجيب الوينك صح يحفظ. كلش سقساني. واه واش سقساه؟ واش حط هادو ايه parce que راح للحفاف هو. انت ما تدخلش بعد تبدا تحلفي فمك وتعيي فينا. Alors دبر راسك روح للحفاف. ما تموت ما تروحش و déjà تسحق لازم تحفف. دوك لولو واش حتزيد معاهم على باليش. شوفوا المركز تاعو ما شاء الله نشقى عليه partout. قلت له لويز ما جبتش انا parce que الله نسيت، parce que اليوم تعرفي very very busy، تقول عمرهم ما قضاو. الدراري ما يقراوش وال week-end ونص تاع les rayons فارغين. ما جبتي؟ جبت المركز وال côtelettes. هاي جات لولو. نكملي باش نزيد ندير انا نقطع غير الدلاع. وانا حطيت لك كلش، انا نغسل كلش. La viande hachée اللي تحبي ديرها. هاي جات لولو. انا نقطع الدلاع ديالي. روح وليدي روح. روح وليدي روح. روح ليا روح. روح يا ال bébé ديالي روح. Well, he's knocking on the door. Huh? No one's knocking on the door. Wait. دوك نكمل الدلاع ونخليكم تكملوا مع لولو. انا جبت لك البراسلي وجبت لك قال لك ديري لهم، قال لك ديري لهم ال thé glacé iced tea. خلاص recette خفيفة ديريها لهم، هبلوني عليها. وحده كي هضرت غاق الاخرى كاع قالت لهم intéressée intéressée intéressée. دخلت من الزنق كيما يقولوا. لولو لقيتها رقدت. سمعت الباب مامي نوضني. Bien sûr comme d'hab comme d'hab. يا عمري. ايه عمري. عطاها لك يا عمري. انت شغل دايما تعرف وقتك. قال لك يا عمري. كيفك الشوارع يا ضعف. دوك عاد جبنا الخوخ واللي طالع لازم ناكلو حبه حبه قبل ما يكملهم لنا رامي. والله كلش بليلة كل واحد ياكل حبه. الخوخ، جبت معايا الخوخ. اوه رامي الخوخ. انا هو. معليش، ما واسمكش انت رامي، انت واسمك تيمو، انت واسمك تيمو. I call your brother. I didn't call you. Yeah. Calm down. I call my big boy. Exactly. Yeah. Time. I didn't call you. Give it to me. I'm gonna open it for you. I gonna open you. مسحت داك لا او دار تريكو تاع بالليل يا خو، او دار تريكو تاع بالليل يا خو. جبت لك حلومي يا باباك، البارح تشهان حلومي، حلومي cheese، yes. الصوص تاع عندك. ما هاي معمرة الصوص تاع ناندوس، عيطوا له باش يجيب لكم chicken wings، اقسم بالله غير نسيت. What are you doing with the watermelon? You want some? Take a milkshake. ما كاش ميلك شيك، هذا دلاع خو. By dinosaur. But that Ew, what? يكفي هذا ولا لازم نقطع؟ يكفي. هاوليك انا وش وجدت. هذا ما فهمناش. راني رايحه، هاوليك وش وجدت انا. Merci pour les 500 étoiles، merci beaucoup، ربي يحفظك. شكون اللي بعثت لي 500 étoiles؟ والله غير دوك نشوف. Oui رامي. وليد، وليد، بنت حومتي العزيزة، بنت الهمة والشان، ربي يحفظك. سلامي لخويا عو، ربي يحفظك خويا العزيز وليد تيا. Merci، merci mon frère، أني فهمتك مليح خو، حنا ولاد بيلكور نفهموها وهي طايرة خو. حبيبي وخويا، بلا les étoiles والو، حنا نفهموها، حنا صحاب السياربي، حنا صحاب اللحم الحلو. وليد تيرا خو، merci beaucoup pour الالف étoiles، ربي يحفظك وليد حومتي، على بالك شاك الدعم فيا. Merci beaucoup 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 beaucoup، merci pour les 1500 étoiles، merci. الحومه ما فهمتش، انا جبت الكاطو بيمو ليا، هو راه ياكل لي فيه، ما فهمتش. انا كي نفهم نقول لك، على بالك. تمنيت هاد ال congélateur. بس علاش دخلتيها بزاف هكذا؟ انا تمنيت هاد ال congélateur تفهم، ما انا جبت دوزان، اقسم بالله ما كاين اللي يحطه. Mama, what's the Later. No. You want pizza? No. Every time I eat one pizza. ايه، a lot of time ياكل غير البيتزا. But Mom, guess what? I make a pizza for you, me and Nana. But not for me, okay? Sì. See, Nana, I know you're gonna help me to make know how to make. Oh, you know, I know. درت 60 بطا، حلوة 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 تاع الطبخ وبطا. لازم ما بديتهمش، هذا ما كان ماشي في بالي. في الذوق. بعثوا لي les étoiles. وليد، merci pour les 200 étoiles، ربي يحفظك، merci merci. زين حومه. بامبا تيك بامبا تيك كسر الدنيا. حط يما هنا، حط يما وراس بابا العزيز، ما راك شايف. That's mine. Shake, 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 shake. هادي شوفي يا. Let's keep bumping. Shake, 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 shake. الكتلة ديالنا. هادي راح تنحوها. Frigidaire vraiment راهي كونكومبري خلاص. هم lamb chops. Shake, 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 shake. Shake, shake, بومبي. Who said shaky shaky bumpy? Shaky, shaky. طيحني على بالك. Shaky shaky. هذا الفوس والله غير خيار. عطيني pour le beurre. هذاك نقصيها لولو نفس الخيار كاع غسل. حطي دوك، نحط نقطة الخيار. ولا تلفونك الاخر. OK. عطيني نقرا les commentaires، نقرا les commentaires تاع الزينات. خلي كاطو بيمو تاعي. حنوناتي، راني معاكم هنا. نادية، نادية مقدم راح يفيش، راح يحفف. Hmm? راح يكلاطي. No, he's not. راح يفيش روحه. راح يولي انوش. ديري. Mom, will you put your ها؟ Pepper paste. phone in there? لا، جيت نقول لك، اقسم بالله جيت نقول لك ما عادش ديري لها دمونديتيها هاك نرجعو ما يطردقوا في Is الكوكا. that for me, Mama? No. Tiens. What you mean don't What you know about me? Timo, take this one to the table outside. I'm not eating that. It's not for you. No, is that? Are you sure that's for you? I'm sure. I think you love spicy. No. Yes. Do you love spicy? I guess so. It's like I'm not eating this. You like your sister. Yeah, but I love this. But there is no way. No, I'm drinking this. There's no way I'm drinking this. No, I'm not drinking this milk. That's disgusting. It's not like when medicine. Oh no. I'm not drinking this. Mom, Yes. when do you want me outside to put this sausage outside? Yes. ما تجيعش، خليه يحط دوزان برا. See, man, I told mom. تاكلي يا اختك، تاكلي. واش راكم؟ هي انتم قاسحه منا. عطاكم انتو تاع les épices رجعوا 95 p. هذا. 55، c'est incroyable بزاف لولو. غلاو الدنيا grave grave. تيمو، ارواح. تيمو، تيمو، come. جيب بالي. جيب بالي. Wait. What's tomorrow is? Tomorrow's Friday. No, tomorrow's Spain. Yes. What's tomorrow is? Tomorrow's Spain. Yes! We're not coming to Spain. I'm coming to Spain next month. Coming next month. Don't come, baby. دير لهم، يطيبوا لهم كاع هاد les frites parce que ما كاينش بلاصة في ال congélateur. جبت لي وحده جديده، كل يوم البوش من البحر خلاص ونقدم. خلاص نخدم. Voilà. Les sauces ما شاء الله. شتي. خدمتي les sauces. حابة نقي كلش. جيب ال balai. I'm coming. I got it. This is the first time I'm asking you two times. Mom, I got the balai. What the heck is wrong with you? Yeah. What the heck is wrong with you? Man, I got a balai. And then I put the hot dog outside. I got a balai, man. Are you there, Bernie? Are you there, bro? You talking to me? Are you talking to me? Huh? واش يصف روحك؟ Don't cover me. You don't copy me. Huh, homie? Stop! Stop. هكذا يهضر تيمو. What the heck, man? راني دوك تتعشى مليح خو. You can والله الضيق اللي على بالك طايح نطيب شباب ماكله. هاكي. Ooh, I want some What chicken you talking to me for? بعد. I'm gonna get some stickers. يجوعوا كل وقت اختي. Mom, why you get two vodka? Hey. You need to secret. If Jessica was coming. Yes. You got it. No, استناونا ومن بعد كاع la famille. no. يلا انا نوجدو ومن بعد استناونا ونقرو. He did. Are you talking to me؟ قالي لي باش تحط الحمى. No, he said Jessica was coming. But it's not, he's lying. What? He's lying. He said Lying, man. ما عنديش بلاصه لحاجه Jessica was كبيره. coming. كيفاش دوزنتها الكفته تقتل. But he- Jessica was دوزنتها علامه. صح خصني Mom, then he المعدنوس. said انا مليح هكذا ما نحبوش حبات. نعبيها جبت غير هذا. نحبو انايا هكذا sèche ما نحبوش طويل. يولي نحس ما عرفتش روحي ليه كاع مرقاز. نحس شغل ما ديريش كومب ديريه parce que لولو لا ما جابش ال wings. بصح ما ديريش بزاف بزاف. اذا ما بزاف. جابش ال wings حنا ما ربحناش ب l'affaire. والله العظيم غير نسيتها الغاشي كان موت ما رحتش لل rayon تاع واش راكم عميراتي يا عمري يا عمري زينات حنوناتي وتسناونا ومن بعد. ميرسي اللي بعثت لي 30 étoiles في خاطر تيمو المازوزي بعث له 1000 étoiles. ربي يحفظك خويا العزيز. تيرا تيرا ما غلطش تريا وليد تريا. He's talking to me. ليونيل واسمو الكفتة il faut toujours تحطوها في الفريجيدير باش تبرد باش تقدروا تشكلوها وتجي بنينه اختي. déjà بزاف الماكلة اختي. سي نقصي سي الله. انا هبطت ندوز قبلك باش ما ديريش كوارث. خواتات نديرو كاع. علاش هكا؟ ها؟ شوفوا جبت كيلو. يعني parce que اذا ما كانش wings boucher ولا شغل pharmacie بصح بالك تعرفيه يجيبو. اذا يجيبو نحيه. هذاك يقلقني سير يجيب. اكدوا لي على اللوخ اليوم. نسيو نيفيتيو ال maximum بزاف الماكلة. انا pour moi اليوم الروز ما ينطابش. ديري الحلومي ولا مرة جاية؟ بصحتكم. عمري زين، شتي شعرك شوف السم. ميرسي. Oh no, oh no. نبدا. لازم تخلصي. حبس مطر، حبس مطر. Oh no, oh no. انا نشري له هاد الكتابات ومن بعد نحصل به. ما تلصقليش هنا، هادو stickers هي بركة. Oh dear. هيا قعدوا مع لولو. Oh dear dear dear. ما فهمتش هادي يا باش تكثري لنا برك المواعن، تموتي على les aventures. نشوفوا مواعن فشل. اي شوفي الزكاره. Laisse-moi tranquille. You said your pickle. I'm going to the bathroom. What are you talking about? Oh no. Stop. Stop! Stop, man! What's up? What up, homie? Look, what you هضري معاهم شوية لولو. السلام عليكم، وش راكم؟ Ça va؟ لاباس؟ ما شنو راح انتي؟ نروح نخمل شوية هيك. ايه راح تخملي؟ لا. يا عمري دبري قلبي، ان شاء الله تخمل الشاطرة ياه. دابا تزيان، دابا تجي الايام. هذاك يا اخي متولي 24 ساعة كنت في الباب. غادي ندير شلاضة، سلطة خفيفة. بصح نتوع بالكم بلي هاد la famille ما ياكلوش شلاضة، ما ياكلوش خضرة، تسمى ندير في باطل. بصح لا ماشي في باطل، c'est pour moi، parce que انا ما نقدرش ناكل اللحم هكذا، اللحم وحده بالخبز. فاهمين؟ سما en fait الحباب، انا اليوم خرجت مع la cousine ديالي و شنو خرجت مع la cousine ديالي ورحت TK Maxx، وحابة لقيت واحد العفايس في TK Maxx ما تيماجينيوش، شغل skin care. راني هذا skin care ماشي حوايج ولا جبات، انا هذا skin care really good stuff. تما داك عايشين هنا غير روحو TK Maxx. وما بغيتش يبدا نتوما كيما انا ما عنديش بزاف la patience، ماشي ما فن نحوس، ما فن نشوف TK Maxx نعيا وندخل ونخرج. بصح هاد المرة parce que كان عندي الوقت في يدي، رحت بديت نحوس وبديت نقرا شغل les marques ولا هو شنو ما باش شنو، لقيت حفايس بزاف شابين ومن بعد نوريكم والله. شي تاع ال body، شي تاع skin، ولقيت like Real Techniques makeup brushes. ما تحبوا les makeup brushes. Makeup brushes. المهم روحوا TK Maxx و حوسوا، كاين حفايس بزاف بزاف top. تكون جابت النعناع. Go Spain, Nana? Yes. Me Do you like Spain? Yeah. But you want to hear me help you, Nana? You have a plane to go to the sea. Then we need to go far away, Nana. We need to go far away. Far away, far away. No, I can't miss the baby kids. What about we take a baby kids with us? Yes or no? Can we take a baby kids with us? ميمو، واش تحب نديرو؟ Take baby kids with us. But I don't want to leave them at home with Jack the Killer. With Jack the Killer, Nana. We need to take them with us. Okay, Nana? Okay نانا. I'm going to take the baby kids with us, Nana. Are you sure, Nana? Far away, far away. Let's say like Spider-Man. Timo, What? do you like Marvel? Huh? Do you like Marvel? Marvel? Yeah. Yeah, I kind of love Marvel. Marvel. Marvel, Marvel. Marvel. Yes. Do you know Marvel? Marvel. I love a Marvel. I want a Marvel. Do you like Iron Man? And last time it was Superman. You like Superman is not Marvel, Timo. We don't like DC. You know this. Yeah, because I saw in the movie the cat said that's Superman. No, we don't like Superman. Why not? It's a superhero. Are you serious now? You know who we like? Yeah. We like Captain America. No, I love Spider-Man. You love Spider-Man? Yeah. Spider-Man, Spider-Man. He's a spider. Do you want to be a spider as well? Last time I got a Spider-Man dress. لولو، how are you? I'm good. How are you? انتي وش رايك؟ لاباس؟ بخير؟ انتي؟ Cool. هاد الشلاطة بلا مسمار شغل بصراحة ما درنا والو، يعني هذه لازم نعاود I need to get نتواصل. some drink now. Now this time I'm gonna get something to drink. شي بلاكة واسمه this draw ما باش يقرا بالعربية، لازم يتعاود. المهم نزيدو له شوية lemon juice، القارص، الليمون، واش تحبوا نسموه. Bye bye. Well, you just said bye bye. I said bye bye, my lover. ما كثرتش parce que على بالي بلي ما ياكلوش هما سلاطه، تسمى دي غير شويه. اللي يحب ياكل ياكل واللي ما ياكلش معليش، هكذا انا نكملها وهكذا ما تضطرناش باش حنا ما نحكوش نرمو الماكله، c'est pas bien. نديرو خفيف هاي صغير، بصح على بالي ماما كي تشوف هذا تتشهى، ما بصح ما تاكلهاش الا اذا زعما ماهيش بزاف hungry كيما راهي تقول، parce que هي شلاضه ما تاكلهاش غير كي تكون شبعانه شويه، بصح تاكل parce que هي حابه تاكل. عارفه التكنيك. المهم انا هذه بابا this is freestyle، ماشي كاع يديروها، بصح انا نحط شويه feta cheese من فوق شغل دوكا جاب ربي صح ما راحش تاكلها بس هي ما تحبش فيتا، بصح انا نموت على الفيتا. واش تحبوني ندير؟ نموت على الفeta. Une bonne salade comme ça. هكذا يا الحباب. نحب، I like it to look pretty, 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 pretty. I like it to look pretty and that. Yes, sir. What are you doing? I'm preparing. Parce que bien sûr كي تقول لكم ماما بلي راح نديرو باربيكيو، حطوا bien في بالكم بلي انا راح ندير ال barbecue. Ça veut dire راني نوجد، راني preparing, preparing, preparing. درت les côtelettes. En fait ما درتش بزاف parce que ما كانش ال wings. درت الكفته، ما ننساوش الكفته. وطاحت انا جيت، انا وليت. شلونكم يا عمري يا عمري؟ يا امي هاي جت فازو فازو فز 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 فز، جيب لي التليفون رامي. كاش واحد هنا راهو angry، كاش واحد هنا راهو منيرفي. Qu'est-ce qu'il y a؟ انا نمشي ورايا كي Mom, الزبله. you didn't cook my chicken nuggets. Mom, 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 I want chicken. I want chicken nuggets. Okay, what? In a minute. معانا. Okay, sauce. Beaucoup de partage البنات. Les filles, Beaucoup, beaucoup. Les filles, les pupuces. Beaucoup de partage لعميراتي. Beaucoup de partage حنوناتي. Beaucoup de partage. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ويعيشوا اللحظة ويستناو الدقيقة. يا وختي وكي بداش هاد الشيء نهار يدعبوا النهار، ان شاء الله الجزائر يلعبوا Coupe d'Afrique. يا اختي شكون اللي راح يدير لكم حفيظ دراجي؟ وشكون راح يدير لكم حفيظ دراجي؟ محرز، محرز يباسيها سليماني، سليماني يباسيها لهادي، والهدف هو مارك يقول لك حقوق النشر ممنوع، بصح انا ندير لكم الماتش. وشكون يهضر في بلاصه الدراجي؟ فازوا. اسمعوا واش راح يتبدل نتوما الهابل؟ وشكون راح يدير لكم حفيظ دراجي يا اختي في les matchs؟ ولولو تلبس لكم هاد الخطره جاونا les t-shirts في الغوزه، هاد الخطره جاونا les t-shirts تاع l'Algérie في الغوزه. يا يما يا يما، خو بالليل يا خو، ورب الليل يا خو، ورب الليل يا خو. L'Algérie هيا partagez. شكون هادو؟ زاوية. شكون هادو؟ تيمو. شكون هادو؟ الزاوية. شكون هادو؟ الزاوية. شكون هادو؟ بالليلي يا بابا، بالليلي، بالليلي يا بابا، بالليلي. خليني نوري لهم انت. ماما. شكون هادو؟ الزاوية. هيا. ماما وفاء. قبل ما تخرجي نينا، هيا نبعتك تروحي للموزمبيق. هيا. ماما go break. هيا نروح نزنبقك حنونتي، دوك تموتي اختي. شوفي بعدي لونا. حبيبي. L'Algérie. شوفوا شكون هذا؟ Algeria dress. Algeria dress. What's this? Football. Football. Yeah. What's this? Algeria. Algeria. قول I love Algeria. I love Algeria. هيا يما يما، هيا زازا، قدي الجيلي تاعك منا. يما يما يما، انا قاعد نتفكر غير في هاد المواعنات، انا نتفكر هاد المنزل. نقطع الخبز ولا ça va هكذا؟ You call daddy? Wesh pas. Allô. Mais ça va. تليفونو. الو. نسيت ال wings قالت لك. لا، ما يجيبش خلاص. علاش تقولي له قالت لك حبيت ال wings؟ قولي له جيب ال wings هاكا. حبيتيهمش من الاول قلتي. نسيتهم. قالت نسيت. اللي يحب ياكل ال wings يجيب، انا ناكل المرقز وال côtelettes. نشقى على زعما قولي له انا نشقى عليه مرقز وال côtelettes. الخالق يجيب. ما قالش يجيب، ما parce que رحنا قضينا كلش. عادي، c'est pas انا نسيت. pas juste pour moi. شتو لابس تريكو تاع ربي يحفظو يسلمك عمري فاتي حنونتي اختي العزيزه. نغسل هاد المعينات هادوما، je vais faire la vaisselle. نديرلو واسمهم ولا ما كان له باش يتعشى. يا عمري، ربي يحفظو يحفظ لك وليداتك ان شاء الله، ان شاء الله يخليهم لكم بصحة وعافيه، ان شاء الله ما تشوفوش زعل على ولادكم ان شاء الله. يا اختي، اصحاب القلوب الطيبه، اصحاب القلوب الطيبه، toujours ربي يفرحكم بولادكم، ما تشوفوش فيهم شر ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ما تشوفوش شر في ولادكم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي يبعد لكم ابتلاء تاع الاولاد يا رب. على بالي بس عندنا الوقت، راح على اساس تقولي لا لا تيبون. ما عنديش الوقت، لو كان ما تقوليش غير روز بطاطا حارة parce que انتو تاكلوا اللحم كاع. بعد انت انا هبطت للكوزينه ما قلتلكش. نديرها مالا. ماشي اليوم. الشوفلور. ماشي، والله ما ندارت، والله ما نفرمتش. هايا والله ما نديري كغاسان. والله ما كي دايراتو. والله ما كي دايراتو، والله ما كي دايراتو. روحي دوكا جاتك دوكا الشوا هذا وزيدي ديري لي غاتا تاع الشيفلور، والله ما ندار. زيدي حبيبي. والله ما ندار، راني نزيد نحلف ومعليش ما طيبيش. زيدي وحده. نزيد وحده، ما طيبيش، نزيد. زيدي حبيبي. دوكا انت ما تعيش نسى، دوكا لو كان يلقاو شيفلور يطيبوه وحده، انت هاد الشيء كاع الحملة وزيدي طيبي لي الشيفلور ما ناكلوش اختي، ما نحبش نرمي. غاتا تاع شوفلور نديروه وحده. déjà غدوه ان شاء الله طيبي لنا الطعام، ديري لنا الطعام ولا الرشته، غدوه نعلمك الرشته. نعرف ندير رشته. خلاص تعلمتيها، تعلمتيها. علمتنا باش شحال وقتاش عندها ملي علمتينا رشته، نزيد تعلمي تاني. نزيدها و si jamais عندها نسيتها. نعرف ندير الصوص. لا لا. انا نهضر على الرشته كي ديري تريحي اختي. نعرف في انتك، انا ما نقدرش ناخذها وحده هكذا، لازم ندير حسب دوكا. وراس بابا العزيز ما ندارت. ما هذا ماشي بابا، ما نشقاش عليه. يا لونا. ما نشقاش، والله ما نشقاش. صح ما كانش ليا ياكل لونا، درتي شلايط خلاص نديرو les frites. ما نحبش الفريت. يا رب العالي، وقسما عظما بالله ما ينطاب ni روز ni والو. ندير برغل. ما ديري لناش برغل اختي، لازم sauce tomate، وانا راني حابة نبداو نتعشى لو ولا طون. ندير اسمو ندير ايه بلي بصح بلا دوك بلا والو دوك بس. انا ما ناكلوش، ما طيبيليش اختي، ما طيبيليش، ما طيبيليش، ما طيبيليش خلاص. غلقي ال frigidaire ça y est اختي، ما طيبيش خلاص اختي الروز الشيفلور ودني ما تزيديليش اختي، بزاف علينا اختي. ديروا بطاطا مقلية بزاف، حنا كي نروحو restaurant كوموندي بطاطا مقلية مع الشوا وختي. ندير frites omelette. ما أوه على frites omelette. يا اختي علاش راني حابة نقي الكوزينة ونخلوها نخرجوا الدوزان برا، حرام عليك. اولا ما جبتيش ال wings. معليش، لا جاب هو، معليش. في côtelettes انا ما نقاس. راه والكفته، نسيتي الكفتة. ما ناكلهاش. هيا راحي راحي، كي قستيهاش على بالك، اقسم بالله. انا راح نشقى على des côtelettes. ما تشقاش، ما تاكليش، قولي يجيب لك حاجة واجده. نجيب على عمري حاجة وحده. ايه خلاص، ايه روحي جيبي كغاتا ولا داك المقارون cheesecake ولا ودني هذاك، روحي خطيني. ايه ما خليتيش يجي طوب. ايه روحي، وراس بابا ما طاب، وراس بابا ما طاب من الصباح وانا نحسب بالحاج ابراهيم. ها لولو، وراس يما ما طاب، انا غير ما نحلف. فهمتش كي غير تحلفي باش تحبسيني. ايه باش نحب ما نحلف. راح تستعمل الفورنو يا ولد اختي، راهي تستعمل في الفورنو. ما خلاص حنا نبعد ناكلو les fruits و les kiwis. ما كنجيش نديرو. ما ناكلش المقارون خلاص. اي والله تناديني على بالك تناديني. يا ولدي على ديري لنا 10 كيلو تاع الفرماج دوك خلاص. جيبي عيطي. لا لا لا، معليش معليش. والله ما كنتش طوب يعني طوب. خلاص. I want mac and cheese. I want خلاص يما ما ناكلو، غدوه طيبيهم له. علاه اللي نسات هادو؟ والله غير بزاف. I want mac. ما ياكلش هو، ما دينا فطر من قبل. I want macaroni and cheese, Mom. Des frites avec des pommes de terre avec la viande comme d'habitude. ربي يحفظك حكيمة اختي، قولي لها انا وراس يماك حكيمة. حكيمة قالت لك يا لولا وتعيشي ديري des frites، قالت لك les frites هما الهايلين مع les brochettes، كاع يحبوهم دلال كاع. اختي غير انت اللي ما تحبيش les cheese، ما تحبيش les sandwichs، تحبي غير les plats. ها اختي ما تخرجيناش المصران اختي، طيبنا بزاف. المراة قالت لك des frites، ديري لها خاطرها لولو، قالت لك لولو I love you. ديري 4 كاس تاع الروز، 4 كاس. اشتي البرغل يطول باش يطيب. حبيت mac and cheese. mac and cheese بزاف فرماج اختي وبزاف يشد. وراس يما غير 8 تاع الليل غير نزعف. انا رحت قضيت واني نغسل لك في المواعن واني ميته بالعيا. حبيت الشيفلاغ. يا رب العالمين، شكون راح يقدر يغلي الشيفلور دوك؟ داك النيف على اختك. علاه يا لولو راسي ويوجع بك، شربت الدواء هذاك تاع l'allergie، حبيت ربي غير راني نضرب في الخفيف. L'allergie هذاك يرقد. روحي بداي وجدي لنا ال matériel 8 تاع الليل. لا لا وشنو بالعقل اختي تقول لي نطيب les gratins 8 تاع الليل، وانا جبت لها ال sachet تاع les frites خلاص. دلال تحب les frites، رامي يحب les frites، عو يموت على les frites. اقسم بالله الحاجة اللي طيبها دائما نخلوها زايدة، يولي رامي ما يعرفوش. يا اختي كي تروحي عند راجلك طيبي له يعرف، حنا ما نعرفوش. اي حاجة باينة، روحي لراجلك وذوقي له اختي. ما نعرفوش حنا اختي، ما نعرفوش. حنا ناكلوا البطاطا، ناكلوا البطاطا واللحم اختي. هذا ما كان درتي الشلايط اختي بزاف، حق الله الله. وراح نشوي الفلفل، انا ناكل الفلفل وشوية اللحم والفاكهه. مسخيره اختي هبلتني، هبطت بالعاني وقسما بالله ما قلت لها راح نوجد. عندي الدواء تاع الحساسية، عندي l'allergie اختي، مقلقة بعيد الشر يا ربي. الحمد لله مرت عليكم من ذاك. يضحكوا عليك كي تقولي الدواء تاعك. معليش هاي ندير روحي ما شفتش، هيا ندير روحي ما شفتش. واش راكي ديريني؟ نغسل في المواعين، جيت تغسليهم بلاستيك. زينة الهضرة حنونتي العمر ديالي. هيا البنات maximum de partage، اللي ما شافش دوك يشوفوا من بعد comme d'habitude. ال live تاعنا يحلى ما شاء الله. دوك نكوبي لكم باش نعاودو نولو من بعد. لا لا ناكل برا هكذاك، ما ناكلش في الكوزينة. ما يصبح كيما خلاص غير تشالشي على بال قسما بالله. Parce que راكو جبتو بيا 8 9 تاع الليل، الاخرى قالت نروح نشري شوية دوزان راحت ما ولاش. هادي سوق الدر كي تبداو تلعبوا بني بص على بيها ما تدوروش بيا. انا السوق انا عمرها ما تمشيني طفله ولا مرا ولا بني بص كيما نتوما. يلا دوك نكوبي ال live، راني نكمل معاكم غير هكذا. اللي تحب تروح دير شغلها تروح، نعاودو نولو من بعد. Merci beaucoup البنات على ال partage، merci beaucoup على الواسمو. نقول لكم بقى على خير ونكمل معاكم ما نطفيهش، mais ما راحش نقرا التعليقات، بصح تعليقاتكم راهم في القلب باش من بعد نفتحوا لكم ال live واحد اخر. روحي ديك باسه برا وكاع انا واش الاخر ما حبيتش ندير له chicken nugget parce que هو من بعد هذيك ياكل معانا ياكل معانا ياكل معانا. نوري له هذاك النص كيفانا. تحياتي من قسنطينه، ناس قسنطينه العمر والكبده. اختي باش نلقى كوزينتي نقية propre، bien propre. خلوهم هادو من بعد ياكلوهم les cerises، les fraises. قومي هاد البواطه اختي مليح كوزينتك تخليها نقية باش ما تكرهيش ديري الحاجة كل يوم كل يوم. نقو كوزينتكم، نقو كوزينتكم قبل ما تخدموا الشيء. لازم تخلو كوزينتكم propre. غادي نحي هنا les tomates، قعدوا لي شوية تاع les tomates، غدوه ندير بهم عدسة. لازم نحطهم هنايا بزمان. I put 5,000 sauce. Oh no، 5000 ميمي رامي تيمو، هيا تشوف ديناصور تاع ميمي. تيمو هيا تشوف، راهم رانا tendance تاع les dinosaures. حق الله راهم دايرين لهم حبه تاع راهم دايرين لهم des eggs، حبات تاع البيض، ويحطوا لهم فيهم ديناصور. كل يوم راني نشري له وحده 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 وحده. Come تيمو، come see، come see، come see، see what's this. Tell what's this. It's a unicorn. What's this? قال لك ماشي ديناصور، يعرف خير مني. What's this? That's a dinosaur. Dinosaur. What's this? A dinosaur. قولها thank you tata ميمي. Thank you, Tata Mimi. Thank you tata ميمي، ربي يحفظك ميمي ليمي العمر والكبده. اختي Mom, tomorrow I'm gonna buy a big one. يقعدوا غير الناس العزاز اللي ما يتقاسوش. Tomorrow I'm gonna buy a big one. Big one، غدوه نشرو big one، دابا كيشري خوف. واني موجدت لكم عفسه نهار، راني موجدت لكم عفسه نهار الحد، نهار الحد ان شاء الله راني موجدت لكم عفسه. Mom, do I have my seatbelt? Mom, do I wear my seatbelt? هادو كاع يخرجوا برا. يلا هكا لو قالوا له تحب دير واش دير، ما قلناش خليه لينا. شغل ال friteuse déjà هما هكذا نطلعوا لي في راسي. واحد مازال ما جاو هنا غير رامي ولولو، انا نستناو في عدلان، اقسم بالله مازال ما جاوش. السماطه. الاول اللي يجي نبداو ناكلو، الاخر استنى حتى 8 5 8 تاع 7 تاع الليل جا يروح يتحفز. بصح la vérité كان معايا راسي مدوخ، انا كان معايا مسكين. اديلو هادو parce que هو يحب الوسيم هادو، يموت عليهم les rognons، les rognons blancs. مازلتوا معايا يا عمري؟ ربي قلت لكم باللي بقى على خير نولوا من بعد وما زلتوا معايا، ربي يحفظكم اختي. دوك نوجدوا الدنيا ومن بعد هذا الباربيكيو الاخر هاد الخطرة، ومن بعد نعاودو نولوا الوصفات اليوتيوب. تفاهمنا انا ولولو راح نديروا اليد في اليد. هاد برك ما تدورش عليا لولو. ما عبايش دوك الوصفة الاولى شكون نبدا، انا ولا هي؟ جاب لي ربي انا. راكي تغسلي مواعنك يا عمري. حق الله غير un plaisir، un plaisir، un plaisir كي تغسلي مواعنك. شوفوا دوك، والله ما على بالي وين حطيتو، انا جبت واحد اخر، والله ما على بالي وين حطيتو. Mom, can you let us hold you give me six? والله ما على بالي وين راهي يا خا البحرايه، دوك تتهبل، والله ما على بالي وين حطيتها. والله ما على بالي. ما بالهاش ولا. اختي نسيت وين حطيت البحرايه. ربي يحفظكم ان شاء الله، طاقة ايجابية. والله درنا بطاطا بيضاء بالثوم نموت عليها، انا درتها لكم في اليوتيوب في الصيف، نموت عليها. لو كان غير خليت لولو دارتها، نموت عليها بطاطا بيضاء، j'adore، my favorite، نموت عليها. Des frites هكذا مقليين ومع الثوم ولا بطاطا انا نحبها des frites. لعبة سوق الدر، انا سوق الدر ما نحبوش. الناس دوك ولاو كاع يمشوا بالمصلحة. تناو الناس proches ليك يحبوك غير على مصلحتهم. الزمان رانا فيه كارثي، احفظنا يا ربي وخلاص. قد ما تكوني بنيتك يجي اللي يطلبها، والله العظيم. نحبك فازورة كي منورة، تعجبيني بزاف، ربي يحفظك، ربي يخليك اختي ام ملك عمري. راني نطحن les frites، راني وجدت وانا نستنى اختي والله. ها كلش وجدته وانا نستنى. ها لولو ما تبداش طيبي، الله يسترك. هي ديالك تروح تبدا طيب، هما مازال ما جاوش، هي تبدا طيب نتقلق. الدم رامي هاو خرج هو تاني، ما نامنش. ورا رامي عيطيلو، بديتي طباصه وكاع ما داش طيبيه. ها ما داش طيبيه والله. وسي طلعيها هذاك ريحه الجمر ماهيش تجي فيهم، قد ما تهبطيها بزاف ما تجيش فيها ريحه الجمر، خليه يموت. اقسم بالله عند الشوايه في الجزائر تلقايها طالعه، يخلوها تشعل الصباح. اي قلتيها صباح يا حبيت الماكل محروقة يا. راني حطيت les frites ونستنى. même الكاكوزه الاخرى ما جاتش، ها. شتي. تموت على الزنا. انا de toute façon راني كملت هنا شغلي كاع، انا حنكوبي live. تهلاو في روحكم ويتهلا فينا ربي. À tout à l'heure، merci beaucoup. هيا نتلاقاو من بعد. ميرسي ميمي، ميرسي وليد تيريا.